بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم في بيت الشعر نلتقي مع عدة شعراء مميزين لهم تجارب عديدة في الساحة الشعرية. طبعا بتكون البداية من اليمين من شاعرنا المعروف شاعر المليون، وأيضا شاعر المحاورة فلاح المورق أبو خالد من دولة الكويت، يا مرحبا. أيضا شاعرنا الجميل أحمد الشريفي من دولة الإمارات، يا مرحبا بك. أيضا شاعر المليون والاسم اللامع سلطان مريخي، مرحبا. شاعرنا من دولة الكويت شاعر المليون أيضا سلطان مسمى، مرحبا. إعلامينا الجميل وأحد الأسماء المهمة في إعلام دولة الإمارات أستاذ صالح الهاشمي. أيضا معنا من دولة السعودية، من دولة المملكة العربية السعودية، شاعرنا الجميل وشاعر المليون خزام السلي. طبعا حنا بنبدأ من عند أبو خالد شاعرنا الجميل وله قصائد، يعني حنا ما راح نختار، يعني أنت لك حرية الاختيار، وبيت الشعر كله يعني كاميرات صاقية لك، يعني تفضل طال عمرك. دام فضلك، والله يعطيكم العافية ونتشرف بوجودنا وظهورنا على عبر حسابات بيت الشعر، ونتشرف بوجود اخواننا الشعار الموجودين والاعلاميين. الله الله. اما القصيد طال عمرك قصيد واجد، لكن عاد نبي نختار لكم من الغزليات، خصوصا في هالايام هذه، ايام المربعانيه، لازم الناس الغزل يدفي الكلام. الله الله. فيقول بين بطشي فالملاقى وتانيب الضمير، أتعجب عزة النفس وش بيدينها، وتظاهر بالسعادة ولو ماني بخير، لجل ما يفرح ضعيف العرب ودوينها. لي 8 سنين صابر مثل صبر البعير، والظروف لطيحتي والمه سكينها. التجارب علمتني وانا توي صغير، وصرت اعالج كل علة تجي في حينها، واشتريت الكل حبة راحات تستدير، يعني حب مطنخ الروس زان طحينها. والهواء والشوق للادمي نفحة عبير، لو تمر اقسى قلوب الرجال تلينها. حية فنيابها السم والملمس حرير، الدواء والموت موجود فينا بينها، وانصفى جو المحبة يصير اللي يصير، والمفارق لحظة الله لا ينصر دينها. قرب غيدا زينها بين زين الغيد غير، فرصة إلا العمر يا زينها. لا عدمت اللي خذت مني الشيء الكثير، كل ما تاخذه مني فداء رجلينها. مثل ما تشتاق للنور نظرات الضرير، يا وجودي يوم عيني يتناظر عينها. تستحق بقلبي الحب الأول والأخير، واستحق الملك بين الحياة وبينها. وسلامتك. أيضا معنا أحد شعراء دولة الإمارات الشاعر الجميل أحمد الشريفي. أحمد شو بتسمعنا؟ لا أحمد لا، قبل الغزل قال بيت قبل شوي الوطن يستاهل. مايك عندك. لو بنقول وبنعبر عادنا موفين بحق الدولة. في البداية أرحب بالأخوان الشعراء والأخوة الحاضرين، لو بنقول ما بنقول في الدولة ما عدنا موفين في حق الدولة. يقول يا علم فوق العلا رفرف ورف، واعتلي فوق الثريا والنجوم، باسم شيخ له غلا ما ينوصف، رئيس الدولة عسى عمره يدوم. يا علم فوق العلا رفرف ورف، واعتلي فوق الثريا والنجوم، باسم شيخ له غلا ما ينوصف، رئيس الدولة عسى عمره يدوم. مرحبا وقلامنا لك ما تجف، طيب الوقفات لك عندي علوم، شعبك يناديك باسمك ويهتف، كل صبح وكل ليل وكل يوم، في لزومك نحتزم ونصف صف، نرخص الأرواح لو هي ما تسوم. شعبك في وقت الشداء يعلم فوق العلا رفرف ورف، واعتلي فوق الثريا والنجوم، باسم شيخ له غلا ما ينوصف، رئيس الدولة عسى عمره يدوم. مرحبا
وقلامنا لك ما تجف، طيب الوقفات لك عندي علوم، شعبك يناديك باسمك ويهتف، كل صبح وكل ليل وكل يوم في لزومك نحتزم ونصف صف نرخص الأرواح، لو هي ما تسوم يا خليفتنا المعزة والشرف، شيخنا يلي على شعبه رحوم، شوفتك يا سيدي كل الهدف، وعزم بو سلطان يعطينا عزوم، شعبك في وقت الشدايد ينعرف، تفتديك الروح في وقت اللزوم، تفتديك الروح في وقت اللزوم. تم سوالم. دائما القصائد الوطنية يعني ذات حس وطني أيضا، وتكون لها يعني وقع في نفوس دائما المستمعين والمشاهدين والمحبين للشعر. طبعا معنا شاعرنا القادم الشاعر الجميل سلطان المريخي، أحد نجوم برنامج شاعر المليون وأحد الأسماء المهمة في الساحة الشعرية. سلطان شو بتسمعنا؟ مساكم الله بالخير جميعا. أنا سعيد في الظهور خلال بيت الشعر مع إخواني نجوم الشعر، والله أبو خالد سنها غزل وعاطفة ونبي نمشي معه. يقول برد الوقت والضيقة تروح وتحل، والضلوع انفتق من حزنها رواقها، ليلة صارت الضيقة بعيني زحل، حجبت عني وجه الشمس وشراقها، سامح الله من اهداني غلاه ورحل، يحسب ان القلوب تزف عشاقها، راح والصد اسرع من حمامة دحل، لمتى والطيور تطير برزاقها، المشاعر جريحة والمسافة وحل، ضامية من جفاه جيت مستاقها، كيف بروى من وصاله ونبعه ضحل، الأماني تموت انغاب براقها، أذبح لطيفها العابر بنات الفحل، والبدو للطراقي تذبح انياقها، شاب راسي من فراقه وجسمي نحل، حسبي الله على العشاق وفراقها، راهي الزين عينه ما لمسها كحل، من حلاها العذارة طاحت أسواقها، وكل ما هبت النسمة وفكري بحل، القصايد معه تاقف على ساقها، منها كاليوم صار الضيق راعي محل، يوم الأحلام دوني حلت وثاقها، فيضة العشق لو فيها طيور ونحل، جف نبع الغرام وطاحت أوراقها. سلامتك. يقول صدفته وحسبني نسيته وناسيني، صدفته وحسبني نسيته وناسيني، ودرنا السوالف بالعيون وبديت أحن على الماضي اللي صار من بينه وبيني، يوم اني اليوم غبت ساعة خفوقه جن، وبو قلب نطهر من كلام يسريني، لدار الفكر بين الحقيقة وسوء الظن، تحلويت مر عناده اللي معنيني، مثل ما تحلوى مع سوالفه طعم البن، أجيله اليوم ضقت من ضيقة سنيني، ولكن اليوم ضقت منه أروح المن، خذتها التقاليد القديمة من يديني، مثل ما خذاني بالتفاته وضحكة سن، وبدا الصمت يربكنا وعينه على عيني، وبي يطلق عنان السوالف وخايف لن عيونها تناديني وقلبها مخليني، وانا بينهم محتار ما ادري اصدق من. سلامتكم. لازلنا مستمرين في رحلة بيت الشعر مع شاعرنا المتميز حزام السهلي، شاعر الموسم السابع من شاعر المليون، حاصل على المركز الثاني الخامس. شو سمعنا يا حزام؟ هذا مع درب الربع. أول شيء أنا سعيد لظهوري عبر بيت الشعر في دبي، وعلى درب فلاح المورقي مسمى قصيدة غزلية. أقول ما غابت الشمس ضي الشمس توه كمل، حييت يا النور في وجه الغزال، الجفول وجه خذا مني أول ما خذاها العقل، من قبل الإعجاب في حسنه وقبل الميول جات التهادى رضا، مدري تمنع زعل وانا وقفت تماسك بين غي وذهول، جتني خالط حلاها ثقل، مدري خجل واحترت مشهاتي من الحسن، وزريت نول خليط من جمرتين ووردتين وعسل، شيء تجرأت أقول وشيء ما أقدر أقول، يا شيخة الحسن جيتيني بأبهى الحلم،
وأنا شعوري جري، لكن شعري خجول ودي بك أكتب من أفكاري ما قل ودل، بس القليل بوصوفك غصب عني يطول، وانتي جمع حسنك الفتان ما لا حصر، وعيشني بفصل واحد روعة 4 فصول. والله يا وجهك قصيدة فارقة في الغزل، يا كم نويت اهتديه ولا عرفت الوصول، وعيونك الفاتنات اللي بلي كحل، تأثير نظراتها تأثير شرب الكحول، وعلى جمر شفتينك ما تتحلى الجمل، لذلك اللي يحبك ما عرف وش يقول. سلامات. لسانك صح لسانك. نقول مايك لاخوي يوسف. ايه دائما بيت الشعر هو فعلا بيت للإحساس وبيت للإبداع وبيت ينتمي دائما للتميز. دائما يختار دائما شعرائه، يعني يتنقى أو ينتقي إن صحت التسمية شعرائه طريقة يعني نخبوية جدا. وإحنا سعيدين هذا المساء بأنه يكون شعراء النخبة أيضا هم في بيت النخبة وبيت الشعر. نعود أيضا إلى فلاح المورقي. يا باشا الغيد لولا الدين لافترسك، يلي طغيتي على قلبي بتعذيبه، حتى ولو يوجعك حبي وجع ضرسك، رفي بحال الفواد اللي سطيت به، عطاني الوقت درس ما هو بدرسك، ودرسك مع الوقت ما تحمد عواقبه. الله يحفظك من الحساد ويحارسك، علما يعكر مزاجي لا تجنبه. سويت فيني سوات الصرب فالهرسك، واللي يسوي سواتك وش اسوي به، ما باقي إلا تعزمني على عرسك، وتكملين العذاب اللي بديت به. وسلام. ما ادري شو اقول يا فلاح، ابداع وحنجره ذهبيه ما شاء الله. احمد نبي نفسك طريق فلاح في الغزل، نبغى لنا غزليه. وانا يعني انت تقول قبل شوي ما بخضر. طيب ايش تسمعنا؟ طيب نسمع. يقول يا الغزيل لا تعذبني وتروح، يا الغزيل لا تعذبني وتروح، لأن قلبي يوم شافك استراح، سبت قلبي غدا كله يروح، ولا لقاله طبني يداوي الجراح. راعبي الدوح غنى في سطوح، يوم غنى قلبي المسكين طاح في بحر الهوى، وازم ينوح نوحة اللي في حياته ما استراح. في المحبة كنت ببني له صروح، لين يلبس تاج حبي بارتياح، مشكله قد ضاع مني في السفوح، والسبب من قوة عاصوف الرياح. ما بقالي في زمننا من طموح، كم عانيت المحبة بالكفاح، كان جسمي داخله ما فيه روح، مثل جثة مستصيبة بالسلاح. تم سؤاله. كل هذا ما هو بخضر. ايه ابو ماجد سمعنا. أقول ما هز غصن الغلا غير اسمي وجاهي، ولا القصايد أوردها وصدرها، ما تعبت نفسي عشان أدور أشباهي، يشبهني الحرف والغيمة وما طرها، يدروب الأحلام عذري ما هو بواهي، بس عزة النفس تاخذني لآخرها جالس، وما قدمي إلا بيالة الشاهي، وجروح في الصدر تلطمني
وسامرها البال لاهي وبعض أحيان متلاهي، ما وده إنه يفارقها ويذكرها العيون بنت الحسب والمنسب الزاهي. أسرجت خيل القصايد من محافرها خمرية الخد ترفه ثغرها فاهي، مكانها ما تغير عند شاعرها، عيونها حور دعج ورمشها ساهي، لسلهمت بين الدمع بمحاجرها، في زينها ناهية وإحساسها ناهي، يستاذن الحرف قبل يمر خاطرها، من كثر ما هي جفول وحسنها باهي، تخاف من شعرها لناشة خاصرها، عنود صيد تقود الريم وتباهي، حق لها تفتخر محدن يجاكرها، تحب في الحنين وحرفي الراهي، وموت فيها من أولها لآخرها، وإن كان الأيام غرتها مع أشباهي، مصير الأفراح تذكرني وتهجرها. سلام. سلطان، تسمعنا غزل ولا عتاب ولا؟ أنا أعرف أنه تو متزوج، فبنعذر من ها. يقول هبت شمال وتهيض قلب والنوم طار، هبت شمال وتهيض قلب والنوم طار، اللي تميل يا هبة تغصون الشجر، يدي على الطارة وقلبي يقود المسار، معه قبل لا يبين خيوط الفجر، وصل درب له سنين الملاها الغبار، ما فيه ريح هوا ولا فيه دنة نجر، تجارة الطيب تبقى في قلوب الحرار، ما يربح اللي من الحمى لوادم تجر، يفرقون الأحبة بين كذبة وعار، وجيهن مكلحة وطبوع مثل غجر، هذه خطاويه يوم ان القلوب الكبار، ما تسمع العاذلين ولا تعرف الهجر، غدو عطاها الله من الزين طلت نهار، كانه اليمرنا ياخذ علينا أجر، وعيون في هالكسل يامر وراعي قرار، بالموت ترمش تقول الرمش فوقها حجر، يزعل وهو يدري ان اللي يحبه يغار، يسري وهو يدري اني من فراقه ضجر، ما كان قلبه حجر، عرف وشلون صار، قستها الايام حتى صار قلبها حجر، روح ثماني الكريم اللي بديه العمار، وروحت والدرب قدامي كئيب ودجر، لليوم هذا اليوم مريت جنب المطار اشوف قدام عيني كيف كان الهجر. سلامتكم. يقول ما فيه حاجة مغرية في ظهوري، ولا يضايقني لو أعود مغمور، يوم انجرح صدري تسرب شعوري، ورجع لي بشعر ووجاهه وجمهور، يكفيني اني انفردت بحضوري، مع ان اخر همي يصير مشهور، وانتي بعد ظلماي جيتي يا نوري، ولبستي الشعر باحاسيسك شعور، يا بنت شعري يا وليدة اسطوري، فيك الشعر مثلي مقيد ومأسور، حبك الشعري من دواعي غروري، وانا ابسط حقوقي لو اصير مغرور. سلام.